هاوليك من تحت، هاوليك شوف من تحت كيفاه. هنايا تغلط تقلب ليها جدها، لازم بالعقل شبيبة. السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم في القناة، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. مشاهدينا، اول شيء لا تنسوا الاشتراك في القناة وتشغيل الجرس ليجدكم اقوى فيديوهاتنا في قادم الاوقات. اليوم عندنا لعبه American Truck او محاكي الشاحنات الامريكية. جبت لكم هذا ال game جديد، هو قديم بالنسبة للاعبين ولكن جديد بالنسبة للقناة نتاعي، فهمتوا شبيبة. المهم مشاهدينا، ان شاء الله اللي عجبو ال game هذا ما تنسوش وضع اعجاب للفيديو ان اعجبكم ان شاء الله. اليوم رحنا عندنا هذه الحمولة رايح نوصلوها من مدينة الى مدينة. دوك نوريكم كيفاش شبيبة رايح نوصلوها من لهنايا، من هذه المدينة الى هذه المدينة. c'est bon شبيبة كما راكم تشوفوا، ولكن لقيت واحد الطريق مخفية، راني باغي نتمشى مع واحد الطريق مخفية واللي هي دوك نختصرها، شغل ما نفوتش منا كامل شبيبة، نجي من لهنا ونفوت هكذا، نفوت منا كما راكم تشوفوا، نفوت منا وندخل هنا، شغل هاد الطريق نختصرها، فهمتوا الشبيبة؟ نختصر الطريق، ولكن الطريق راح تكون مشوقة. شبيبة ما تنسوش الفيديو وتعليق شباب كيما نتوما. c'est bon شبيبة، let's go نشغلوا الشاحنة دركا. شوفوا الشاحنات نتاع American Truck كيف دايرين، شوف شوف شو التعديلات منا، شو السلسلة هذه منا، شو التعديلات كيف دايرين شبيبة. اسمع الكلاكسو، اسمع هذه كلاكسو تقول تاع train، سمعتو؟ شوف skin، شوف skin تاع ال trailer كيفاه داير، شوف skin تاع الكاميو كيفاه داير شبيبة. شوفوا الكاميو من الداخل، هاو ليك الكاميو من الداخل، ربي يبارك. شوف فيتاسات فيها زوج، فيها زوج تاع الفيتاسات منا. شوف من الداخل، شوف كي واسعة من الداخل، شوف شات كي واسعة من الداخل شبيبة. يضرب قوة قوة قوة، ربي يبارك شبيبة. ال skin هذا شغل من الداخل من برا كلشي حاجة مليحة. وراه جاي ال train، السبيكه هي غير من هنا تاع ال train، ال train راه جاي شبيبة. دوك نتقدموا باش نشوفوا ال train. let's go شبيبة، بسم الله. هذا الاول جانا ال train مع الاول، c'est bon هودوا البارة هكذا نوسعوا باش نخرجوا منه، parce que عندنا الخرجه منا الشبيبة. هاوليك ال train راه جاي الشبيبة، هاوليك. شفتوا ال train؟ هذا هو ال train، راح درك ال train. mais دوك نكتشفوا، درك نقول لكم الطريق ملي كيف نفوتوا ليها الشبيبة. صبرت نديرو GPS هكذا هكذا ما نتوشيش، ها اصبر شوف باش ما نتوشوش في الباره هذيك هكذا. bien شبيبة هكذا ما نمسهاش. قيس deuxième. بصح قوة الشاحنات هادو تاع الامريكان هادو، هاد الكمايم تاع الامريكان والله غير قوة الشبيبة، خير من دوك تاع Euro Truck، والله غير خير بالبزاف. mais الشبيبة شو كتشوفوا في GPS عندي ندور à gauche، ها انا ما ندورش à gauche، دوك نروح طول. راكم تشوفوا الطريقة هذيك اللي راها طول، دوك نروح معاها. تمشى تمشى حبيبي تمشى، رينا. اسمع كي تفوت ال vitesse، اسمع اسمع، روح روح. يو مباشي روح، حبس راه خلاني نفوت. thank you. انا نروح طول الشبيبة، ما نروحش à gauche. ها راكم تشوفوا في GPS عندي à gauche، ها انا ما نروحش à gauche، نروح طول وندور نتبع الطريق هادي كيما راكم تشوفوا. هاولي راه كتبوا لي، هاولي كيفاش كتبوا لي، ça y est c'est bon راح نكتبها هادي c'est bon. دركا بدات تبان الطريق، شغل بدات تبان نقاطي، ها شغل ما تبانش الطريق طول direct، بدات تبان نقاطي في GPS كيما راكم تشوفوا. شغل مخفية الطريق هادي، شغل ما كايناش في GPS، شغل تكتشفها انت وحدك، شغل مختصره. وان شاء الله دوك ندير لكم طرق مختصرين واحد اخرين، دوك نوريه لكم شغل، parce que راني لقيت واحد الطرق واحد اخرين مختصرين. ها يا مليحة القنطرة هذه، وهاد الطرق مختصرين ما كاينش اللي يفوت فيهم، زعما les bots ما يفوتوش. لا les bots هنايا ما يفوتوش، parce que لو كان يكون يفوتوا les bots تعرفها بلي كاينه طريق منها، فهمتوا؟ شغل ما كانش منا ما يفوتوش les bots كيما هذوك les bots لكم تشوفوه القدام، هذوك شغل كاينه طريق من تما، طريق كاينه، بصح منا لا ما كاينش طريق. دخلوا الكاميرا شوفوا نسوقوا شوية برا شوية من الداخل. شفتوا الطريق هذيك تاع les bots من هي كاينه طريق منا، بصح منا ما كانش. شو راني نتمشى حداهم، mais درك هذوك ندور منا صايم بعد عليهم، نبدا نتمشى في الجهة الاخرى. سمعت كي تفريني منا. سمعتو كي تفريني الصوت كيفاه داير، شغل فيها واحد الواقعية الجرافيك. شوف هاربه على Euro Truck بزاف بالبزاف، mais غير انا ما كندير لكمش عليها فيديوهات بزاف. شغل الاول هذا ما كنديرش فيديوهات بزاف، شغل هذا اول فيديو راني رايح نديرو عليها، وان شاء الله رايح يكون فيديوهات ان شاء الله في القادم ان شاء الله على American Truck، فهمتوا الشبيبة؟ mais parce que حتى هي ان شاء الله نعطوها حقها، parce que game مليح، ماشي مليح، game مليح. الناس شغل يتبعوا Euro Truck بزاف، شغل Euro Truck الناس يلقاو truck camping، الناس بزاف في الاونلاين منا شغل يلعبوها بزاف. هذاك علاش الناس كل واحد يقول لك تلعب Euro Truck Euro Truck، وما ناسيين بلي كاين même American Truck. وشغل American Truck فيها نقولوا مثال، فيها شوف جرافيك قوة، الشاحنات ربي يبارك، الصوت تاع الشاحنات ربي يبارك، فهمتوا؟ الكلاكسون سمعت كيفاه، كل شيء ما شاء الله. même الطرق ماشي كيف كيف، الطرق شغل مختلفة، تحس بالطريق تاع American Truck ماشي كيما تاع Euro Truck، فهمتوا الشبيبة؟ وهنايا في American Truck زيد كاينه حاجة مليحة، شغل تلقى الصحراء، تلقى جهة فيها غير الصحراء، ارض قاحله، شغل جهة تلقى فيها غابات كيما هكذا منا، فهمتوا؟ وال vibration اعطيها قتله. دوك تشوفوا الطريق كيفاه، او لحقنا لذاك الجبل، لحقنا لهذاك الجبل. دوك تشوفوا الجبل كيفاه، دوك تشوفوا كي منين نفوت. هاوليك شوفوا منين نفوت شبيبة. هنا لازم dégrader، لازم هنا غير بالعقل، عشي قلبي ليها جد جدود باباها. هنايا غير بالعقل حبيبي. هاوليك من تحت، هاوليك شوف من تحت كيفاه. هنايا تغلط تقلب ليها جدها، لازم بالعقل شبيبة. شفتوا منين فتها؟ مازال كاين واحد الصعوبات شبيبة، مازال كاين صعوبات في الطريق. هنا يديرين لنا واحد اللوحات، هنايا لازم نفوت في وسطهم، نفوت في فوقهم. رد بالك تغلط تلقى روحك حصلت هنايا. هاي الحمد لله فتنا سلامات سلامات يا خويا يا خويا، فتنا سلامات شبيبة. يا ضرب صح طريق قوة الشبيبة، قوة قوة يا خويا يا خويا. American Truck، American Truck قلال العرب اللي يلعبوا American Truck منا، قلال بزاف. mais بصح شغل هي شايعه، نقولوا مثال حاجة اللي شايعه بزاف زعما مشهورة بزاف هي Euro Truck، فهمتوا؟ شغل Euro Truck هي اللي باينة على American Truck بزاف. بصح الناس هنايا واش يبغوا يتبعوه الاونلاين، زعما يقول لك انا نلعب في Truck MP منا كيما نقولوا surtout. شوف شبيبة هي البري او اصبر شو كنت باغي نروح. شوف الشبيبة هي اللي surtout نقولوا مثال اللي يلعب الكراكي منا، نقول مثال يلعب les jeux مكراكيين، نصحو يطلع American Truck، والله نصحو والله غير رايحة تعجبك American Truck، رايحة تعجبك. ولا اللي عنده الدراهم، وزعما نقولوا مثال اللي عنده الدراهم ويلعب Euro Truck، نصحو يشري American Truck، والله غير نصحو parce que game شباب. اسمع الصوت نتاع الكاميو، اسمع، ما كاين لا تعديل على، ما كاينش تعديل على الصوت، هذا الصوت حقيقي. في Euro Truck هذا الصوت تحلم باش تلقاه. شوف الطوموبيل هادي كيف هنا دايرة، قايسينها هنايا. اسمع الصوت، اسمع، سمعت الصوت كيفاه؟ صوت حقيقي شبيبة. ورجع رجع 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 حبيبي، رجع رجع حبيبي رجع. شي قلبي اللي جدها منا. ريتي ريتي ريتي، كي قال سبيكتور طاهر، ريتي ريتي. ايوا bien، فتنا الحمد لله. الشيفور هذا كي راه يدير هيك وي وي، يضرب السكين يضرب قوة، ربي يبارك هيك وي. أو أو دورت volant بزاف. ها شفتوا الطريق المختصرة كيفاه دايرة؟ mais حنا قريب نوصلوا للطريق. ها بدات تبان الطريق منا لقدام، بصح مليحة الطريق المختصرة هذه، مليحة بالبزاف. ايوا شفتوا دركا c'est bon وصلنا للطريق، راه منا تبان، راه يبانوا les buts هاو لي كيما راكم تشوفوا. وان شاء الله دوك ندير لكم فيديوهات ان شاء الله جايين في طريق مختصره، ولا نديروا حمولات ثقيلة، فهمتوا؟ الا عجبكم هذا الفيديو تاع الطريق المختصر قولوها لي، نبدا نديروا طريق مختصرات منا، ولا الاخر نديروا كيما كنديروا فيديوهات عادية بحمولات كيما كدا، حمولات ضخمة منا، parce que كاين في American Truck واحد حمولات ضخمة، ثم ما كاينينش في Euro Truck. في Euro Truck غير الا درتهم mod، ولا American Truck فيها واحد حمولات ضخمة تعرفوا. c'est bon دركا وصلنا للطريق، نشوفوا الكاميرا من الداخل دركا، سوقوا شوية من الداخل ياك oui، بصح متعه متعه من الداخل. اصبر حبيبي اصبر اصبر حبيبي، يا اسمع اسمع ال frein اسمع. شوفوا الكلاكسون من الداخل، تقول ترى. اصبر شنو نجورة هذا باش ما يزيرنا حتى واحد. روح روح حبيبي روح. هذا ال klaxon deuxième. سمعت ال frein، سمعت ال frein كيفاه؟ اتمشى حبيبي اتمشى. فهمت علاه راه يفريني؟ والله ما فهمت. طريق خاوية قدامه. صح يضرب les pistolets هذوك تاع الكوبوي هذوك، ويك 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 تاع الكوبوي اللي راهم في ال volant. قوة ما كاينينش في Euro Truck هاد الصوالح. علاه راه يخليني نفريني؟ علاه سمعت إيه متعة متعة ال American Truck. oui oui خرجوا الكاميرا برا، استمتعوا شوية في استمتعوا شوية بالكاميرا من برا. ارجع ارجع. عندنا دورة ولا لا؟ كانش دورة. ايوا الكاميو سرحت دركا bien. بصح راه كاين circulation في الجهة الاخرى، الحمد لله ما رانيش من تما. شفت كيفاه كاين circulation في الجهة الاخرى، الحمد لله ما رانيش في الطريق هذيك. وفيها ايه شبيبة، فيها واحد الطرق مختصرين، يو قوة قوة يا رب يا رب، جاب فيها واحد الطرق ما تتخيلش بلي. اصبر واش ندورو à droite ولا لا؟ راه طول. فيها واحد الطرق ما شاء الله ربي يبارك. اعلى اعلى تدخل، اعلى اعلى تدخل الشكمان، يا الشكمان تاع المريكان. تقول ترى هذه شغل ديك الكلاكسون ديك تاع الشاحنات تاع المريكان، هذيك الكلاكسون تاع الخيط هذيك اللي كي يجبد خيط ويكلاكسوني كيما هكذاك، هذه هي الصوت تاعها. هذا راه هز هذيك تاع الكاز. شفتوا يضرب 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 الجرافيك شبيبة الصراحة. شوف الجرافيك تاع American Truck كيفاه دايرة، خير من Euro Truck. هربوا على Euro Truck بزاف، بلا les mods، بلا ما دير mod تاع جرافيك. شوف الجرافيك كيفاه دايرة. عندنا نطلعوا ولا طول ولا طولة قريب نتوشيه السيد. نزيدو نقيسو، نزيد نقيسو شحال هكذا راني neuvième، هكذا normalement راني neuvième. نروحو طولة. اوه عندنا الميزان حبيبي، عندنا الميزان، عندنا الميزان. اصبر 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 اصبر. غير دخلت له في وجهه. هذه كاينه حاجة في في American Truck، في Euro Truck ما كايناش. لازمك توزن الحمولة تاعك وتفوت، لازمك توزن الحمولة شبيبة ضروري. شو كاين بلايص توزن فيهم، كاين بلايص يقولوا لك c'est bon راه موزون، راك وزنتها قبل، فهمتوا شبيبة؟ هاوليك هنا توزن الحمولة. ان شاء الله يديروا لنا هذه في Euro Truck ان شاء الله. لازمك هنا توزن الحمولة ضروري، يعرفوا الميزان تاع الحمولة شحال. الا كنت زعما نقولوا الا كنت هز اكثر من القانون procès direct يعطوك procès. C'est bon entrée تو عندنا 79 طن فاصلة ما نعرف شحال. لا ماشي 79 طن، ما نعرف mais ما نعرف هذاك الميزان تاعهم هما كيف يحسبوه. C'est bon دركا مادام وزننا الحمولة احنا خارجين شبيبة. وندرو à droite. C'est bon وصلنا، وصلنا بالخف. ولفت ديك تاع Euro Truck طول باش توصل منا. ايوا c'est bon à droite هكذا راني bien يا اخو. سمعت ال frein كيفاه، سمعت ال frein كيفاه حبيبي. انا نجي من à droite parce que حاب ندور à droite، ها نجم ندور direct parce que هذاك بالله عليه الطريق. ديرو GPS هكذا. يا ترى شفت الطريق كيفاه واسعة هنايا من تاع الامريكان، طريق واسعة في وسط المدينة. ماشي نقولوا كيما Euro Truck. شفتوا الفرق؟ Normalement تكونوا اكتشفتوا الفروقات اللي كاينين، فهمتوا شبيبة؟ في هذا الفيديو برك normalement تكونوا اللي يلعبوا Euro Truck بزاف تكونوا اكتشفتوا الفروقات اللي كاينين. هاوليك البوليس تاع الامريكان، شفتوه؟ شفتو بيه؟ Oui البوليس تاع الامريكي. دركا لازمني نجي à droite، ها دوك ندوبلي هذا وندخل à droite، ندخل à droite في وجهه ربي يسهل عليها. اصبر اصبر حبيبي اصبر، parce que عندي دوره à droite ما لازمش نقعد ورا هادو. Dégradé دركا نقصو شوية باش ça dépend عشي. او déjà راه صفرا حمرا ولات، لازمنا نفرينو. ايا bien يا درا سكين، يا درا حبيبي، يا درا، يا درا سكين. شفت سكين تاع ال trailer كيفاه داير، يا درا سكين تاع الكاميو كيفاه داير، يا درا شو السلسلة شو بالالماس حبيبي، ماشي بالذهب. حنا ما خدموش الذهب، الماس حبيبي ولا diamant، diamant diamant، نصها diamant نصها الماس. هاك الكلاكسو، هاك الشيفور تاعنا، والشيفور تاعنا. هيا c'est bon قلع على بركة الله. تعرف هذا، اي تعرف هذا الطوموبيل اللي راه قدام تاع كنت ندخل به، كنت ندخل فيه بهذا الكاميو طولي وما يريقلهالوش، طولي وما يخدمهاش. قريب الشبيبة راه قريب يطلقوا ال version جديدة officielle تاع 48، راه قريب يطلقوها. او دورت البوله بزاف parce que راه كاينه البيطه دركا برك. بصح ال officiel قريب يطلقوها ان شاء الله. C'est bon، عندنا هنايا نحطوا لهم الحمولة. يهوي وين نحطوها؟ لهيه هاك الدودانة، جو منا. شوف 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 الدودانة، شوف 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 توشي هذه ولا لا؟ دخلت فيها. شفتوا كيفاه؟ شوفوا ال trailer في الدودانة، شوفوا ال trailer في الدودان كيفاه يدير. شوف شوف حبيبي، شوف شوف حبيبي، شوف شوف الواقعية، شوف الواقعية حبيبي، شوف. ونحط لهم trailer هادو. بدي اللي قيسها غير هنايا. لا نحط لكم trailer يا عباد ربي. هيا من على droite، فشتوها شبيبة، عفوا على la gauche. لازم ندير marche arrière، ما كانتش تبان مليح قبيلة، ما فهمتش. اسمع ال marche arrière كيف داير. هاوليك الشيفور تاعنا، هاوليك لازم نحطها من هنا، نزيد الترا هذيك. C'est bon، نحو ال marche arrière حبيبي. هاوليك هنا نحطوها كما كنتم تشوفوا ال traçage الابيض تما لازم نحطها، لازم تما نقاري حبيبي. ايوا دوك نديرو marche arrière، ما تقلقوش ما تقلقش، ياك oui ارجع ما تقلقش، فيها ال marche arrière، فيها. اسمع ال marche arrière كيفاه، اسمع. C'est bon، هذه هي، وصلنا لهم حمولة. من راني واطي على الخط هذا، معليش شبيبة. هكذا كما راكم تشوفوا اليوم لعبنا لعبة American Truck. ان شاء الله الا عجبكم الفيديو هذا نبدا نديروا فيديوهات في القادم ان شاء الله على اللعبة هذه. مشاهدينا ما تنسوش الاشتراك في القناة وتشغيل جرس لكم اقوى فيديوهاتنا في قادم الاوقات، ووضع اعجاب الفيديو ان اعجبكم ان شاء الله، وان شاء الله راه يعجبكم. هذه حاجة اللي نتمناها ان شاء الله يعجبكم. Let's go، السلام عليكم.